نحن المجاهدين الأركان الذي بايعوا بشيخنا وأميرنا المسمى أبو عمار على الجهاد ما بقينا أبدا ولست بالغين أقتل مسلما إلى أي جنب كان في الله مسرعا بايعوا على الأمير اليقين الأمير إذا أرى إنسان زي مجانا جام مرة ما يلشكر قارني إليه الله الدين الحفاظ الله الله الدين الدنيا مرة كراكي والله يا مستعمل فن جهاد مرني نرجوي مسلمان الحفاظ قري والله دين إسلام الحفاظ قري والله مجاهدين كلر هواري أركان المجاهدين كلر هواري إحنا أرى مستعمل جبا تام مر درك باي لهم باي أني نوارير ساعة كل سارة لياري إحنا مجانا جام مرني نرجوي أنا ربع خبر كرار ده إلى هيدي بقول مفتي ضياء الرحمن إبا أمي صور فاتي طيب أرى على كينان أمي صاب طيب خود نيزه لامي جيزه طيب فاتي أساسا يدو أرى مجاهدين كل بايك كل بيجين لامي جيزه على كينان مجاهدين طيب أنا رأيه لامي بولي أشياء بريزه तो भाई हमारा दत्त जियान हसियान ले बाहर की गई तो हमारा यो आइबा बोली बाहर बोली आशा करी से सलाम अलैकुम।